السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوز étudiants اليوم غنشوفو بارتي جديدة من لوبتيك جيومتريك. هاد البارتي غادي نشوفها ليكزيرسيس على الميغوار سفيريك كونفكس. من بعد ما شفنا الكور ديالنا غنشوفو دابا ليكزيرسيس باش نفهمو مزيان. الوغ اللي مازال ما شافش الكور يرجع يشوف لي كور باش يفهم مزيان معنا ويتبع ليكزيرسيس. الوغ ليكزيرسيس ديالنا شنو كيقول انه كونسيدير ان ميغوار سفيريك كونفكس، نسطرو على كونفكس دو سونتر سي اي دو سومي اس. De rayon de courbure R est égal SC est égal 30 cm. Alors هنايا غنسطرو على المفردات اللي مهمه هكا بغيتكم ديروا في ليكزيرسيس باش تفهموا مزيان لي لونسي. هنايا عندنا convexe ميغوار سفيريك convexe دو سونتر C et sommet S et de rayon de courbure R est égal SC est égal 30 cm. هنايا اول حاجه خصكم طيح لكم على بالكم الا كنتو فاهمين الكور مزيان. علاش عندنا هنايا ميزور الجبريك الفالور بوزيتيف. قلنا que le rayon est égal SC est égal 30 cm. الا كانت عندنا الفالور موجبه ديال الغايون دونك راه خصنا نستنتجو باللي كونفكس ميغوار سفيريك كونفكس. هنايا غنرسمو الشكل وغتبان لكم علاش كنقول لكم هكا. دونك خصكم تاني حاجه الطاب الثانيه هو ترسموا الشكل باش لي نونسي مابقاش غير في بالكم يبان لكم في الورقه. الوغ هنايا نرسمو لاكس اوبتيك ديالنا هو الاول. الرسم غيكون غير تقديري من بعد نقادو لكم مزيان نحطو لكم في ليماج. الوغ هذا هو لاكس اوبتيك. غنرسمو ديال الميغوار سفيريك ديالنا بلون اخر كونفكس. ها هي كونفكس بهذا الشكل هذا. هنا عندنا لا سومي اس عندنا هنايا لو سونتر سي ها هو. عندنا هذا هو الاتجاه الموجب كيما ديما ها هو. دونك علاش هنايا ار خصها تكون فالور بوزيتيف حيت هذا هو الاتجاه الموجب و ار ايكال اس سي لهاد الاتجاه هذا. دونك ها هو غادي في الاتجاه الموجب دونك خص تكون فالور بوزيتيف. دونك ديروها في بالكم فوق ما كانت الفالور بوزيتيف راها كونفكس. الوغ هنايا شنو ثاني حاجه غنديرو هو الفوايي. قلنا ديما الفوايي كيكون ما بين اس و سي في الميليو ها هو اف. اول اكزرسيس ديالنا اول كيستيون كيقول دوني لا بوزيسيون دو فوايي اف. دونك خصنا نبريسيزيو البوزيسيون ديالها بالرقم. هنايا عندنا اف جات في الميليو ديال اس سي. العلاقه كتقول كو اف est égal SC sur 2. نعوضو غنلقاو est égal 30 sur 2 est égal 15 cm. Voilà, هذا هو الجواب ديالنا. عندنا الفويي اس دو ميغوار trouvé au milieu de segment SC est égal SF est égal 15 cm. Donc SF position ديالها est égal 15 cm. La deuxième question ديالنا كتقول أننا نديتيرمينيو l'image A' de l'objet AB et on précise sa position. Donc هنايا خصنا نفهمو بالضبط الكيستيون شنو كيقول. قلنا نديتيرمينيو l'image الصوره ديالنا ا بريم بي بريم دو لوبجي ا بي ولقاو البوزيسيون ديالو بالضبط. هذه هي المسافه اس ا بريم. هذه هي البوزيسيون ديال الايماج ا بريم بي بريم. شنو العلاقه اللي كنلقاو فيها اس ا بريم؟ هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون بالطبع. relation de conjugaison اللي عندنا على هذا الشكل هذا هو S1 sur SA plus 1 sur SA' est égal 2 sur SC est égal 1 sur SF. alors غنديمونطريو بالزربه على العلاقه كيفاش نخرجوا البوزيسيون SA'. هنا عندنا اللي غتعطينا هاد الفورم هادي. الوغ ما عملنا والو غير خلينا هنا 1 سور اس ا بريم وحولنا 1 سور اس ا لهاد الجهه ملي عطاتنا ناقص 1 سور اس ا وغيعطينا هاد الفورم هادي عاوتاني. دابا شنو غنعملو غنقلبو اس ا بريم للفوق وغنوحدو المقامات لهنايا باش نلقاو اس ا بريم بوزيسيون ديالها. الوغ لا فورميل ديرنيير اللي غنلقاو هي هادي
اللي غنخرجو بها لا بوزيسيون اس ا بريم. دونك هنايا ما بقينا غير نعوضو هنايا الرقم اس اف 15 سنتيمتر في هاد البلاصه هادي، اس ا كذلك نعوضها بداكشي اللي عطاونا اللي هي 30 سنتيمتر. الوغ الفورمولا اللي لقينا هي هادي. دابا ما علينا غير نعوضو الارقام هنايا، تطبيق عديد ساهل وغنلقاو لا بوزيسيون ديال اس ا بريم. دابا غنكملو الكيستيون ديالنا. قال لك بريزي سا بوزيسيون هي اللي عملنا دابا و سا ناتور. الوغ شنو نقصدو هنايا بلا ناتور دو ليماج؟ لا ناتور دو ليماج غير خصنا نحددو ليماج واش هي غونفيرسي ولا في نفس الاتجاه ديال لوبجي ا بي. الوغ هنايا شنو باش نحددو هاد العلاقه هادي؟ غير خصنا نحسبو لا غرونديسمون. قلنا لا غرونديسمون الا كان بوزيتيف الوغ ليماج و لوبجي ليماج ا بريم بي بريم و لوبجي ا بي عندهم الميم سونس. الا كان l'agrandissement négatif, donc l'image A' B' et l'objet AB est renversé. هذه اللي كنقصدو بها sa nature. Alors هذه العلاقة ديال l'agrandissement عندنا l'agrandissement est égal A' B' sur AB est égal moins SA' sur SA. الوغ هنايا حددنا اس ا بريم وعندنا اس ا، دونك دابا ما علينا غير نعوضو. دونك هادي هي الفورمول اللي عندنا دابايا. غير خصنا غير نعوضو هاد الارقام هنايا تطبيق عددي. عندنا اس ا بريم من بعد التطبيق العددي اللي طبقناه تحسبوها بالكالكول غتلقاو هي 10 سنتيمتر، ها هي نكتبوها. عندنا اس ا هنايا في ليكزارسيس البروميير كا هي موان 30 سنتيمتر، غيتلاقى الموان مع الموان غيولي بلوس، دونك غتولي هنايا 30 سنتيمتر لتحت اللي غيعطينا l'agrandissement est égal 0,30 cm. Alors هذا هو l'agrandissement. هنا لقينا l'agrandissement بوزيتيف، alors عندنا A' B' عندهم الميم سونس. هنايا غنكتبو لا ناتور دو A' B' عندنا الميم سونس. alors من بعد ما حددنا لا بوزيسيون دو ليماج اس ا بريم قلنا est égal 10 cm ولقينا كو l'agrandissement est égal 1 sur 3. هنايا دابا شنو خصنا نحددو في ليكزارسيس؟ خصنا نحددو، قالك هنايا خصنا نحددو لا طاي دو ليماج ا بريم بي بريم في هاد لوكا هذا. الوغ هنايا شنو غير خصنا نعملو؟ غنمسحو هنايا باش يبقى لنا ليسباس. هنا عندنا هاد العلاقه هادي، ها هي هنا عندنا هاد العلاقه هادي د لاغرونديسمون اللي كتقول كو لاغرونديسمون ايت ايغال ا بريم بي بريم على ا بي، اللي قلنا لقيناها في الحساب هي 1 sur 3. دونك دابا شنو غيخصنا نحددو؟ غيخصنا نحددو لا طاي دو ا بريم بي بريم. دونك ساهله راه باينه ليكم دابا. غنديرو ا بريم بي بريم على ا بي ايت ايغال 1 sur 3. غنضرب غنحولو ا بي هنايا لهاد الجهه الفوق ايت ايغال ا بريم بي بريم. هنا عندنا ايغال ا بي سور 3. هنا عندنا في لونسي كو ا بي عندو 1 سنتيمتر الاوتور ديالو، الوغ غيولي 1 سور 3 est égal 0,33 سنتيمتر. هادشي اللي لقينا في الكوريج ديالنا. الوغ هنايا عندنا هنايا عندنا الغرونديسمون est égal 1 sur 3. ليماج ديالنا لا طاي ديالها ا بريم بي بريم est égal 0,33 سنتيمتر. دونك هاد الشكل هذا علاش كيمشي ليكزارسيس ديال الميغوار سفيريك. الوغ هنايا نكونو سالينا لو بروميير كا ديالنا اللي هو هذا اللي فيه اس ا ايت ايغال ناقص 30 سنتيمتر. لا دوزيام كا اللي خصكم تخرجوه نتوما هو هذا اللي كيقول انه اس ا ايت ايغال 20 سنتيمتر. غتطبقونا ميم ايزيتاب اللي طبقنا دابا. غتحددوا الفوايي بطبيعه الحال غيبقى هو غتحاولوا تحددوا ليها غير ليماج ا بريم بي بريم، البوزيسيون ديالها، لا طاي ديالها و الغرونديسمون. وهنايا غيبان لكم واش فهمتوا ليكزارسيس مزيان وفهمتوا الكور مزيان. دونك هادي غنخلي لكم هو النتيجه ديالها، خصكم تلقاوها في الاخر. دونك هذا هو الكوريج ديال لوكا الثاني
اللي فيه اس اي تي كان 20 سنتيمتر. الا لقيتو هاد لي فالور هذا فراه مبروك عليكم، راه شديتو الكور مزيان ديال بروميير بارتي. ما عليكم دابا غير دوزو لي لونتي مانس. الوغ نشوفكم في لي لونتي مانس ان شاء الله، نكملوا الكور ديالنا ونشوفوا شي اكزرسيس مزيان عاوتاني. تهلاو فراسكم وبالتوفيق.